كي par exemple توقفوا مع انسانه مسكينه محتاجه، ولا انسانه ما عندهاش وتقدروا نتوما تعاونوها ماديا ولا معنويا، توقفوا معاها. ما على باليش، ماشي لازم بالدراهم ولا لازم توقفوا معاها وديروا معاها الخير. هما احنا par exemple الناس اللي احنا الناس طيبين، احنا نديروا الخير مع ربي، ما نستناوش هذاك المقابل باش هي تعاود ترجع لنا. mais هما كي ديروا لهم هاد الحاجة معاهم، شغل يولي يتعالوا عليكم، يولوا يحسوا روحهم هما حاجة كبيره، يولوا يسيو كيفاش يلحقوكم، يسيو يولوا يحبوا يولوا كيما نتوما. كاين ناس بصح يعيشوا حياتكم، voilà، يحبوا يعيشوا لكم حياتكم، mais هما ماشي قادرين. par exemple انا حبيبتي تجي تولي تقول لي انا ثاني حابة نسوق طوموبيل، انا تعبت باش راني نسوق طوموبيل، تعبت، ما جاتنيش هكا من السما، ما مدوهاليش، ما شراوهاليش، تعبت سنين وسنين وسنين وسنين، قريت درت.